مصحف إيوب معرف 15 ካልኣይ ዝርርብ إيوب بزرباء خمز توقسه دحرزي إلفاز بعلتمان كمزيلو ملسه لبام سبدو خنت بزخونة فلتات ملا شهبيو كم نفاس مبرعدو خنتو زخونة حساب كهلو ويقبايو بفرا زي بلو بزيتك أم زربادو ننقرو يكلاخللو إيو نسخان እግዚአብሔር مملاخ كنتو تقبرو نتسألو تاب قدم أملاخ تقاللو لخا عبساخا بزرباخا يفلت ألو بأزراربا قرحات دما تزارب ألوخا عفكا أيا أتخن نكازلا أنا يكونكون جزا زرباخا ينقود أتكاز مسكر الكازلو قدم خلو سبز تولد كادو نسخايخا أملاخ أمباتات كفتر كلوخ نيركا ديخا እግዚአብሔር አባይቶ خمكر كلو دو سمعك ايخا نسخا نبينخا دو فلطت زلوكا يمسلكا نحنا زي نفلطو نسخا انتاي تفلط نحنا زي تردأنا يوس انتاي تستبهل بعد مسكا ببوخا كوا زعبيو شياباتن شماقلتاتن أما أكلنا اللو نتا أملاخ زهابك متصننا عن نتا بلوهاتنا أخذ تزربق قالاتن دو تنأسو اللخا لبخا نابي أبيلو يسحبك اللو نمنتاي كاعي انتخا خفو أتأمامتاي تمتا كم زبالة زربا خاب أفكا إنا وصاخا سلمنتاي مس أملاخ تنصرصر سبكا نصوح كخون دو يخيليو كاب سبيت زتولدخ صادق دو خون يخيليو انه املاخ نملأختو كو اي امنو منيو نساتو ما بقدم عينو نصوحات ايكونون اتنا ابسا خماي زستيو سب دا قدا كندا يازيو فنفونن بالشون زي كون انه املاخ نملأختو كو اي امنو منيو نساتو ما بقدم عينو نصوحات ايكونون اتنا ابسا خماي زستيو سب دا قدا كندا يازيو فنفونن بالشون زي كون ايوب اسكا خنقركا اتزرع اخوة خزنت والكا سمعني طبيبان سبات زقلت لي كاببوتاتهم تقبلهم زي حابو ليك نقركا سمعني نساتهم نبينهم مدري تواهباتهم نبرت كاب እግዚአብሔር ከርሕቆም ዝኽእል ጓናውን ኣብ ማእኸሎም ኣይነበረን ክፉእ ሰብ ሙሉእ ዕድሚኡ ጨካን ብኩሉ ዘመን ህይወቱ ይጭነቕ ዘፍርህ ድሃ ያበእዛኑ ኮይኑ የድሂ ድሓን ኣለኹ ክብል ከሎ ከተርቲ መጽዎ ሰይፊ ይጸናተዎ ሎሞ ካብ ጸልማት ክመልቕ ተስፋ ይብሉን ጋማት ሬሳኡ ክበልዕዎ ደልዮም ይጸናተውዎ نسو دما معالت ጸልማት كم زقربت يفلط ጸበባን ጭንቀትን የሸብርዎ ንውግእ ከም ዝተሰለፈ ንጉስ ኮይኖም ይወድቅዎ ከጻረሮ ኢሉ ቅልጽሙ ኣብ ኣምላኽ የልዕል ነቱ ሁሉ ዝኽእልውን ይተሃላለኹ በትዕቢት ረጊድ ዋልታ ሒዙን ኣምላኽ ይገጥመሉ ገጹ እኳ እንተ ኣስበሐ ሕቁውን እንተ ኣህጠረ ኣብ ዝባደማ ኸተማታት ኣብ ሰብ ዘይነብረለን ንምዕናው ዝተመደበ ኣባይት ተኸቕመጥ እዩ ንሱ ኣይህብትምን ሃብቱ ድማ ኣይቀውምን ገንዘቡ እውን ኣብ ምድሪ ኣይስስንን እዩ ንሱ ካብ ጸልማት ኣይሞልቕን ንሱ ከምታ ጨናፍራ ባህልሃል ተሓዊ ዝሓረረ ገረብ እዩ ንኡ ድማ ትንፋስ ኣምላኽ ይብቁጾ زغبلو عسبي يبلون مو نتخنتو زخونة نقر بمئمان قزا رأسو يعشو معالتو خيبتحي عسبو خقبليو كم جنفر كنك ينبر ماليسو كلام معني نسو خمتا فريقا بقعز ودقة تخلويني كم تعن بابا أزرقة فأم زيتيو حتى أنا حدقي يبلومن نتن ممالدي إنا تقبلو زسرحوان أبايتي حاوي بلعن
እዞም ሰባት እዚኦም ተንኮል ይሓስቡ ክፍኣት ድማ ይፍጽሙ ብልቦም ከዓ ኩሉ ግዜ ተንኮል ይፍሕሱ